لكل واحد عم بشكك انه Warzone Mobile ما تغير فيها شيء وما عم تتحسن بالمرة، فشوف هيدي صورة قبل، يعني اول ما نزلت البتة، وهيدي صورة لاخر بتة. مزبوط باخر update ما فتحوا خيارات الجرافيك، ولكن يا اخوان في فرق شاسع بين اول ما نزلت اللعبة وبين هلا. عم نحكي من ناحية ال Android، نسيوا لي عفوا من ناحية ال iOS، نسيوا لي ال Android، ال Android بعد ما بلشنا فيه. من ناحية ال iOS فال iPhone 11 كانت اللعبة علي زبالة، حاليا بعد اخر update صارت اللعبة تعادل iPhone 13 Pro Max. فيا اخوان كان هذا اخر update ال optimization مركز فيها على ال iOS اكثر من ال Android. ال Android للاسف يعني هم هملوه اول شيء لاسباب عده، وقال هو هذا كريس اللي كان عم يحكي عن Warzone Mobile هو المسؤول، قال انه تليفونات ال Android كتار، فركزنا اهتمامنا اول شيء على ال iOS انه تليفوناتها قليل، فبعد ما خلصنا ال iOS حيكون كل تركيزنا على ال Android. فيا اخوان جماعة ال Android ما تهكلوا الهم. بالنسبة لل S 23 Ultra وال S 22 Ultra زبطوهم، بس باقي التليفونات اللي مش معروفة مثل ال Zenfone، مثل ال Asus، النوكيا مثلا، في كتير تليفونات بعدها ما اندعمتش، في كتير انواع من ال Android. فيا اخوان طولوا بالكم شوي. اللعبة على ال iOS حاليا كتير راضي عنها، عندي على ال iPad يا اخوان ما في lag بعد اخر update، تحسها 60 frame، كتير ثابتة، وفيها خاصية مضاد التشويش او ال anti-aliasing. فرح تشوفوا كل التفاصيل بال game، فبديش اطول عليكم، روحوا على ال game. على فكرة على ال iOS اللعبة مولعة، يعني كانت قبل بتحس يمكن زادوا هذا مضاد التشويش او ال anti-aliasing، صار حسها افضل. بتحسها هيك ما بتلكلكش اللعبة، خلص ختم ال optimization على ال iOS. اوه صارت الشخصية تعمل هيك هي عم تركض. هي البنات منو تظل تركض؟ والله البنات بيتعبوا بس الصبيان بيتعبوش. بيتعبوا. ابلعوا لك. Fox Alex، هيدا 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 YouTuber، تعال هون تعال. لك تعال والله والله لا خليك تعال. خليك اقوى YouTuber بالتاريخ. صمت طفنيشي طلعت من مؤخرته. الله. اي شو عم يعمل هيدا هون؟ هيدا كمان لعيب حقيقي. لك تعال اقول لك كمان تفنيشي. قدامي enemy، wow. تعال الزلمة ينزل الزلمة ينزل ظلمه. يا قوي. على كويناه. هرب. وين؟ اعتبروني ميت ما مشكلة. طب وينه هربان؟ وينه؟ انبطح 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 انبطح، في عنده رفقاته. تعال تعال تعال، إذا زلمة تعال. إذا زلمة تعال، بوم. عم يعرفش مع مين عم يلعب يا زلمة. عم يلعب مع السيد ورطة. شو؟ UAV، okay، شكرا على ال UAV. حلو حلو UAV. جاي ينتقم هيدا. Total بينكي. يي بدي اشوف اذا حلوا مشكلة ال loadout، حلوها؟ ايه حلوها. اشتري loadout. Okay. اعطيني هيدا. اذا في حدا يفعل لي UAV، انه في واحد عندي هون مش عارفين وينه. رجع ركب بالسيارة. لك لوين هربان؟ تعال انا هون، انا هون، تعال انزل. ما تجراش ينزل. لك نزل نزل، لك ما اغبي. لك ما اغبي. تعال هون، تعال. تعال هون، تعال فت. تفنيش العيون، كل واحد بحط like و subscribe. روح. بوم. يلا يا كبير. اوه like ال skin، like ال skin. اوه يوي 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 يوي. زيشو، روح يم زيشو يعطيك الله. ولازم يكون في ناس ها. قلت لك في ناس. فين؟ في اثنين هون. يا مسكين عم تزت علي قنبلة؟ هذا bot. وين bot؟ عم زت علي قنبلة. دوان دوان، اهلين وسهلين. هذا صاحبه، شلت صاحبي من الثالث انا. اوه عندي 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 team كامل. لك لوين سرقت من الكل؟ ايه اعمل revive لحالك، ايه. استنى حخليك. لساني ما اذكيهم هون بيعملوا revive لحالهم. اوه. المتجر قدام قدام. تعال تعال. لا نام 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 نام. نام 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 اسمع. نام ايوه. رجع. واحد وراك بالمظلة جاك. يسارك بالمظلة. وراك. Oh my God. عجبني عجبني. لا اعتراض على حكمك يا رب. اوه حرام يا حرام. عم بدي اعمل له revive. تعال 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 تعال، بدي اعمل له revive، عم يعمل self revive. دلة دلة. تعال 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 تعال، دعست له على راسه بوم. هاي. لا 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 لا، قتلته اللاعب. لا يا رجال، قتلته ورب الكعبة. لا لا والله لا تجيب. ووهو، تعال فنشك، تعال. بم يا بي ما ازعجك، كيف عم يدعس له على ظهره يا حرام. يلعن ام اللعبة. شو بك ماتت؟ اي والله يا زلمة، ولو هكلال الهم وخيك الورطة موجود. والله عيب عيب عيب، والله عيب. حوش. اوه عندي enemy. واحد تاني يا حرام. هذا كان عم يحاول يسرق kill من قدامي. مو اني. بدي قص اذا مش انت. والله ما حصلت ولا نص kill. بس كنت عم بتحاول، كنت نيتك انك تسرق. يلا يلا team work، team work. شو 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 بالبيجو؟ هذا منو قاعد؟ لك شو عم بيصير؟ شو عم بيصير؟ وقف لحظة لحظة. لا لك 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 دب دب دب. What the fuck؟ لك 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 شو عم بيصير؟ بعيد عنك، انا بعيد عنك مصرني. تعال هون، تعال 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 تعال. عاش كفو. بدي فنشة، تعال. لك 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 بدعس على راسه، لايك بوم يا بيا. ولا لا وين نازل يا حبيبي؟ كفو. تعال هون. ولا خطرة خطرة خطرة. بدي فنشة، بدي فنشة، بدي فنشة، فنشة. تعال هون، تعال تعال هون، تعال هون، تعال هون. Okay اذا عندهم كفو. ابلع انت وياه، ابلع. يا كيف رحت؟ كيف رحت عندهم بهذه السرعة؟ هذه انا عندي lag، ما قادر اشوف شيء ابدا. هذا ال professional. جيب UAV. اوه اوه اوه، ولك عاش عمو. ولك لك. اريد انقاذ. تعال تعال وياي، اريد اشتري UAV عشان اذا احد يكفرني. ما اللعبة مقلشة عندي، ما تعتمد علي ابدا بشيء. ولا ب 1% لا تعتمد علي. لا بس تخويف. ورطة ورطة. في عندي واحد بدي اصلخ وقتله. اوه واحد يمي يمي. تعال هون، نزل نزل. قد ما طلت وقد ما تهرب بدك تموت. تعال هون. انا بعيد عنك ترى ايس. اعرف اعرف انا. انا عم شيل بيوت تختفي وترجع. ابلع. اوه شو بها لقت اللعبة؟ شو صار؟ الو شباب. شو صار؟ لا ولا تقوليش انقطع الانترنت. لا الانترنت وقف، الحمد لله والحمد لله، للعن ابو الانترنت كلب.